سارعين للمجد والعلياء مجدي لخالق السماء وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر رددي الله أكبر يا موطني قد عشت فخر المسلمين عاش الملك للعلم والوطن. بالبداية نحتاج إلى 3 ملاعق كبار زبدة غير مملحة نضعها في حمام مائي. هسه نحتاج 5 باكيتات أوريو، طبعا كل باكيت 33 غرام. نفصل الكريم عن البسكويت. هسه نطحن البسكويت. ما تشوفون صار ناعم، لازم يكون هيجي. هسه نضع الزبدة الذائبة ذوبناها بحمام مائي ساخن. وهسه نخلطها مرة ثانية مع الزبدة. وبعدها نضع البسكويت في قالب تشيز كيك صغير الحجم وغطيناه بورق زبدة. طبعا هسه نضغط بالملعقة إلى أن يصبح سطح البسكويت متماسك. هسه نخليه بالثلاجة لمدة 15 دقيقة. تحضير خليط الكيك نحتاج إلى ملعقة كبيرة جيلاتين وملعقتين كبار ماء دافئ. وهسه نخلطهم مع بعض ونتركه جانبا. نحتاج إلى جبن كريمي. وزن العلبة استخدمته 180 غرام. وهسه نهرسه جيدا. بعدها نضع 3 كوب سكر. هنا استخدمنا ملعقة كبيرة شاي أخضر. هذا اشتريته من السوبر ماركت يبيع أشياء آسيوية. ونضع عليه 3 كوب ماء ساخن. بعد ما برد الشاي الأخضر نضعه على خليط الجبن ونخلطه جيدا. هسه نذوب الجيلاتين في حمام مائي ساخن. هنا نحتاج كوب وملعقتين كبار كريمة خفق سائلة. بعد أن خفقنا الكريمة وأصبحت جاهزة نضعها تدريجيا.
نضعه بالثلاجة لمدة 7 إلى 9 ساعات. طبعا ورا مرور 9 ساعات نضع عليه الباودر مال شاي أخضر، نرشيك شوي شوي إلى أن يتغطى بشاي أخضر. وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله يعجبكم الكيكة. طبعا هاي الكيكة كلش سهلة وكلش لذيذة. طبعا لا تنسون الاشتراك في قناة، تفعيل جرس الاشتراك، لايك وشير. عوافي على القلب، وفي مالله.